السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة الأمريكية، لديهم تساؤل مهم يطرح عن لم الشمل العائلي، هل يقدم عليه من داخل أمريكا أم من خارج أمريكا؟ إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المطروح من طرف الإخوة المهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية، أكيد هو سؤال مهم، وإن شاء الله سوف يستفيد منه كل من يريدون التقديم على أصناف متنوعة ومختلفة من فئات لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن نؤكد بالنسبة للمهاجر المقيم بأمريكا في حالة أنه لديه الجرين كارد إقامة دائمة أو لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، إذا أراد التقديم على طلب لم شمل على اختلاف يعني الأنواع، سواء لم شمل الأزواج، الأبناء فوق أو تحت 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، لم شمل الوالدين أو لم شمل الإخوة، كل مهاجر أكيد سوف يقوم بالتقديم على طلب معاملة للم الشمل من داخل الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأن هناك فرق ما بين هذه الفئات المذكورة. هناك فئات نقدم عليها بالجرين كارد، ولا يمكن التقديم على فئات أخرى إلا في حالة تحصلنا على الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للمهاجر الذي لديه الجنسية الأمريكية مع الجرين كارد، فيحق له أن يقوم بلم شمل جميع أنواع معاملات لم الشمل. هذا لا يمنع، لأنه الجنسية الأمريكية مميزاتها تفوق مميزات الحصول على الجرين كارد، هذا للتأكيد. إذن إلى كل من لديهم تساؤل، اعلموا بأنه الجرين كارد تخول لكم فقط التقديم على طلب لم شمل الأزواج ولم شمل الأبناء فوق أو تحت من 21 سنة، ونؤكد الغير المتزوجين. أما بالنسبة للجنسية الأمريكية فممكن أن نقدم للأزواج الأبناء فوق أو تحت 21 سنة، متزوجين أم غير متزوجين، كذلك لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة، هذا للتأكيد. إذن نقاط مهمة كذلك لازم أن نؤكد عليها. تقديم طلب معاملات لم الشمل أكيد هو بالولايات المتحدة الأمريكية، ليس خارج الولايات المتحدة. هناك 3 مراحل، مرحلتان من داخل أمريكا نقدم يعني الطلب في المرحلة المبدئية لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، نقدم الطلب، ريثما يتحقق مركز الهجرة والمواطنة من طلبكم أكيد سوف تتوصلوا بالرفض أو الموافقة. في حالة أن والحمد لله كل شيء تمام، مثلا توصلتم بالموافقة، سوف ينتقل الملف إلى المرحلة الثانية. ونؤكد على مصلحة الهجرة National Visa Center Embassy. إذن بالنسبة لهذه المرحلة الثانية سوف نعتبرها الوسطى، وهذه المرحلة هي مهمة. أكيد هناك دراسة ومعالجة للملف، هناك سوف يطلب من المعني بالأمر يعني المستندات والوثائق المطلوبة لإتمام دراسة ومعالجة الملف. وفي حالة أن الأمور تمام ووصلنا إلى الإجراءات التي تخول للشخص المراد لم شمله إلى أمريكا، فأكيد فهناك مرحلة مهمة، سوف ينتقل الملف من المرحلة الوسطى أي الثانية من National Visa Center إلى إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية ببلد الشخص المعني بلم شمله إلى أمريكا. المرحلة الثالثة أكيد هي الفصل والحسم، هذا للتأكيد. إذن هناك مرحلتان
مهمة، ونؤكد سوف تتم فيها إجراءات طلب المعاملة التي قدمتم عليها، سواء مقدمون للأزواج أو للأبناء أو للوالدين أو للإخوة. وعلى حسب كل صنف أو فئة من هذه التأشيرات، أكيد الإجراءات أو الوقت المنتظر يختلف من فئة، أي من تأشيرة إلى تأشيرة أخرى. بالنسبة لم شمل الأزواج ليس هو لم شمل الوالدين، بالنسبة لم شمل الوالدين ليس هو لم شمل الإخوة. وهذا للتأكيد. هناك الإجراءات سوف نجدها تختلف، المدة المنتظرة تختلف، إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي ممكن أنها تطرح قبل تقديم طلبكم لدى مصالح الهجرة. ونؤكد كذلك إلى كل الإخوة والأخوات لتصحيح بعض المفاهيم، إلى كل من هم يعنون بتقديم طلب معاملات لم شمل عائلتهم، قبل تقديمكم على هذه الطلبات من داخل أمريكا لازم أن تعرفوا وتتأكدوا على التأشيرة التي سوف تقدمون عليها، أو الفئة التي سوف تقدمون عليها، المتطلبات، الشروط، المؤهلات التي لديكم. في حالة أنه استوفت فيكم الشروط مكتملة ممكن أن تقدموا، ليس هناك من مشكل، ممكن أن تقدم لوحدك في حالة أنك أو أنك تعرفون ماذا تفعلون، أو أنكم تعرفون كيفية تقديم طلبكم لدى دوائر الهجرة. أما في حالة أنكم لا تعرفون كيفية تقديم طلبات معاملة لم شمل عائلاتكم بأمريكا، فممكن لكم آنذاك تكليف محامي هجرة ونسطر عليها محامي هجرة. هذا للتأكيد لتفادي بعض المشاكل التي ممكن أن تقع فيها، وأكيد هذا لا نتمناه لكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بالنسبة للإخوة والأخوات الذين يريدون تقديم طلب معاملة لم شمل عائلي بأمريكا، قبل التقديم ضروري ومؤكد هناك مستندات سوف تطلب منكم، يعني في المرحلة المبدئية، أي لدى مركز الهجرة والمواطنة. عندما سوف تقومون يعني بجمع الوثائق المطلوبة إلى غير ذلك، إن شاء الله ممكن أن تقوموا بتقديم طلبكم وتنتظرون. ولازم احترام الوقت الذي هو محصور في كل تأشيرة، أي في كل نوع من تأشيرة هناك وقت ما بين قوسين محصور، لا يمكننا أن نجزم أو نؤكد على الوقت بالضبط، ولكن كل تأشيرة أو كل طلب معاملة يأخذ وقتا. إذن المرحلة المبدئية فإن تمت يعني إجراءاتها بخير وسلام في الأول، فأكيد المرحلة الثانية نستبشر فيها خيرا. والمرحلة الثانية كما وضحنا لدى National Visa Center، هذه المرحلة هي مهمة، وأكيد تطلب من المهاجرين جميع المستندات التي تثبت الكفالة والدخل وإلى غير ذلك من الوثائق المهمة التي سبق لنا أن وضحناها عبر القناة، والمتعلقة بطلبات معاملة لم شمل عائلي بأمريكا. إذن ليس هناك من مشكل في حالة أردتم التقديم على طلب معاملة عائلتكم في حالة توفركم على المؤهلات والشروط. المشكل متى ممكن أن نجده؟ عندما نجد المهاجر أو المهاجرة لا تتوفر فيهم الشروط والمؤهلات. إذن قبل تقديمكم على طلبات الهجرة لازم أن تنظروا إلى ما لكم وما عليكم لكي تمر أموركم بسلام، وأكيد لكي تتم إجراءات الشخص المراد لم شمله إلى أمريكا بخير ويحصل على الفيزا بنجاح يوم المقابلة بدون مشكل. واعلموا بأن فئات تأشيرات لم شمل عائلي تختلف المدة المنتظرة يعني في جميع هذه الفئات، هذا للتأكيد. وبالنسبة لم شمل الأبناء الذين هم متزوجين تأخذ وقتا طويلا. بالنسبة لم شمل الإخوة
كذلك يأخذ وقتا طويلا. بالنسبة للم شمل الأزواج لا يأخذ وقتا طويلا. أما بالنسبة للم شمل الأبناء الغير المتزوجين أكيد يأخذ بعض السنوات، سوف تقتصر على يعني بضع سنوات، ليست بالطويلة وليست بالقصيرة، هذا للتأكيد. كذلك نقطة مهمة، اعلموا بأنه الجنسية والجرين كارد تختلفان من حيث الإجراءات وكذلك الفئة التي أنتم ستقدمون عليها. في حالة لديك الجرين كارد لا يمكنك أن تقوم يعني بالتقديم على طلب لم شمل الوالدين أو لم شمل الإخوة، هذا للتأكيد. ولكي تكونوا على بينة من أمركم، لأنه توصلت بالعديد من الأسئلة من طرف بعض الإخوة ولديهم جرين كارد فقط ويريدون التقديم على طلب لم شمل الوالدين، وأكدت لهم بأنه لا يمكنهم لم شمل الوالدين إلا في حالة أنهم تحصلوا على الجنسية الأمريكية، لأن الجنسية الأمريكية مميزاتها في شكل، والجرين كارد لديها كذلك مميزات في شكل، وهي محصورة في التقديم للزوجة والأبناء فوق أو تحت 21 سنة الغير المتزوجين، ونسطر على هذا. أما الأبناء الذين هم متزوجين سواء فوق أو تحت 21 سنة فأكيد نقدم لهم فقط عن طريق الجنسية الأمريكية، هذا للتأكيد. إذن بالنسبة لتقديم طلبات لم الشمل العائلي يتم من داخل الولايات المتحدة ليس من خارج الولايات المتحدة. كما وضحنا هناك مرحلتان تبتدئ فيهما يعني الإجراءات، وهناك مرحلة أخيرة هي خارج أمريكا لأجل إجراءات يعني المقابلة التي تخص الأشخاص المعنيين بطلب لم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة للتأشيرات التي تقدم من داخل بلدكم الأم أي خارج الولايات المتحدة فهي تأشيرات تحسب على فيز لغير الهجرة. أما تأشيرات الهجرة أكيد فتقديمها أكيد هو من داخل الولايات المتحدة، ونؤكد على لم شمل عائلي. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحتها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج فممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا بأنني أجيب على الأسئلة في برنامج أسئلة وأجوبة. ممكن العودة إلى هذا البرنامج عبر القناة لكي تقوموا بالاطلاع على الأجوبة التي أجيب عليها الكل بدون استثناء. أما بالنسبة الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة، أود أن أشكركم جزيل الشكر على كل التعاليق المطروحة والموضوعة من طرفكم في القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.